خابرنا صديقي يمه خطار، قال تعالوا سووا بيهم مقلب لان كنا توأم، فراح ندخل نسلم عليهم ونشوف شنو ردة فعلهم. خليكم ويانا، اكيد راح ينصدمون. السلام عليكم. عليكم السلام. اهلا وسهلا. السلام عليكم. عليكم السلام، اهلا وسهلا. مرحبا. هلا حبيبي. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. مية هلا. عليكم السلام. السلام، اهلا وسهلا. مية هلا. وسهلا، مية هلا. سلام قلبك مية. استريح يا استريح. استريح استريح يا ولد، استريح. اهلا وسهلا، استريح. مية استريح هلا. قلب استريح. اهلا وسهلا. استريح، رحم الله عليك. الله خير. السلام عليكم. ما صرت سلمي عليهم ذولا. السلام، سلام عليكم. عم استريح. ما شاء الله. الولد ما يسلم علي. شنو خالص؟ هذا نفسه، هاي شنو؟ هذا هم نفسه. شنو هذا؟ الف العافية. شنو عم انتم مستنسخين؟ هذا استريح. نفس اللبس، نفس استريح، رحم الله عليك. استريح. شفتوهم؟ شنو انت عمي؟ استريح. ابو البيت وين؟ وين ابو البيت عمي؟ علينا شنو؟ عم انت شو اسمك؟ حسين. وانت؟ وانت. حسن. وانت. وانت شو اسمك؟ انا حسن. وانت شو اسمك؟ حسين. هاي شنو؟ وانت حسين. شنو هاي؟ عم نفس الاسم. نو الحسن منا والحسين منا.